الفقرة التي ينتظرها الكثير، عبد الغني بن حريزة وريشته العجيبة التي تحلق عبر بساط الريح لتجوب 5 ولايات كاريكاتوريا. طبعا في الطريق تسمع أغنية الشيخ عبد الله تيارتي. شاهد هذا البرنامج مع حسة مراسلون. زينة مزيانة عدوها شوبان برانة، هذا صح ماشي خدلانا ذو فريق مراسلون. فريق مجند للغاية يخدموا خدمة.